منصور، انت جايبنا للمعارض، شو تريد؟ اريد اراويهم سيارة قيمتها ربع دينار عراقي. معقول اكو هيك شيء؟ تعال خل اراويك. اقول لك معقول هاي السيارة بربع دينار؟ اي والله بربع دينار، راويهم الوجه مالتها. معقولة هاي كل السيارة بربع دينار؟ لك ماكو هيك شيء. همنا هاي السيارة شلون بربع؟ انا راح اقول لك شلون بربع. راح تلقيها بشبس منصور سامي. هسه تعاقدنا على 20 سيارة. شلون الواحد يصدق؟ الواحد يصدق، من حق الصغير ولا الكبير من متابعيني يجون ويسالون. هسه احنا ببغداد بمعارض النهضة بشركه المهند، يسالون منصور كم سيارة تعاقد وشنو نوعية السيارة، اذا مو هاي مرجوع. من قال لك الجوائز بالسيارات؟ اخوان، ليرات ذهب، موبايلات، اشكال الجوائز. المصممين واللي ينشرونك شنو هداياهم؟ الهدية مالتهم كلش مغرية اخوان، 3 موبايلات، حتى مو بس انت تربح، حتى اهلك تربحهم وياك. مو بس المصمم، اي شخص يصور وينشر بس تكون مشاهدات يجيب قوية. ايش منتظرين؟ بعد 3 ايام ينزل الشبس للسوق، بس بربع دينار تربح هاي السيارة. تشكه وتجي.